بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم محمود ستو من صواريخ زاوية غزال دمنهور، تبع محافظة البحيرة. النهاردة يا جماعة أنا هعرض لكم مكنة فيها مشكلة. المشكلة ديت يعني صعب حلها، يعني المفروض إن هي مش بتتصلح، يعني الحاجة دي لو باظت في المكنة مش بتتصلح. خلاص كده. ليها حل واحد بس، إن أنت تغير لها الشاسيه ده، الشاسيه كله تمام، شاسيه كامل للمكنه. تاخد بس التروس والحاجه اللي جوه المكنه وتغير لها شاسيه كامل، لان الحاجه دي لما بتنكسر ملهاش اي تصليح تاني. انا النهارده يا جماعه ان شاء الله باذن الله لقيت لها حل. يا رب بس الحل ده ان شاء الله يعجبكم باذن الله. وانا متاكد ان هو ان شاء الله هيعجبكم. هتبقى حاجه يعني بعمر المكنه. تمام. بصوا يا جماعه، العيب اللي في المكنه زي ما انتم شايفين كده، المكنه بتلم في ناحيه واحده، الخيط كله في ناحيه واحده، يعني الناحيه ديت تحت كده فاضيه، وهنا الخيط كله ملموم فوق. ليه؟ لان المكنه زي المفروض لما بتلم كده، المفروض دي بتطلع وبتنزل مع اللم. ماشي. دي طبعا انا بلم اهوت، دي ثابته ما بتلمش. تمام. السبب المفروض ان هو هيكون ترس الرصاص مثلا، او الرصاص نفسه، تمام، او القاعده اللي راكب عليها ترس الرصاص. ماشي. وطبعا ترس الرصاص او الرصاص لو فيهم حاجه ممكن يتغيروا. اما بالنسبه للقاعده لو باظت، دي الحاجه الوحيده اللي مش ممكن تتغير، لان هي ثابته في عظم المكنه نفسه. تمام. يلا بينا نحل المكنه وهنشوف ايه اللي فيها مع بعض. دلوقتي يا جماعه احنا عندنا مكنه بسم الله ما شاء الله، مكنه على بلي. المفروض ان هنا المكن الصيني كله هنا ما بيبقاش فيه بلي. مكان البليه دي بيبقى فيه هنا جلب بلاستيك. تمام. المكنه دي بسم الله ما شاء الله من انواع نظيفه، محطوط لها بليه، واكيد برضو دي بليه للترس الكبير. تمام. الترس الكبير بيركب عليها من هنا كده اهوت. ماشي. وفي بليه كمان زيها برضو، ماشي، الناحيه التانيه تحت برضو الترس بيركب عليها من الناحيه التانيه، بليتين قصاد بعض. تمام كده. معظم المكن اللي موجود في السوق بيبقى مكان البلي ده مكانه جلبه كده بلاستيك. تمام. بس انا طبعا متوفر عندي الحاجات دي، يعني البلي ده متوفر عندي. بالمناسبه يعني اي مكنه انا بجيبها جديده وهي لسه في الكرتونه بتاعتها، اول حاجه بعملها بحل المكنه، بخرج منها الجلب البلاستيك دي وبركب بلي من عندي. كده خلاص بقى المكنه بقت حاجه بسم الله ما شاء الله معايا. كل المكن بتاعي انا عامله كده. حتى تحت الجرايه دي برضو عندي بلي صغير للجرايه بيركب تحت الجرايه نفسها،
وعندي بلي صغير برضو بيركب تحت ترس الرصاص. تمام. كل الحاجات دي انا بعملها في المكن بتاعي، لان الحاجات دي يعني حاجات نادره شويه مش موجوده، اللي هو البلي الصغير خالص ده مش موجود. بصوا يا جماعه، احنا كده دلوقتي بنحل الرصاص اللي هو العمود بتاع المكنه، والرصاص اللي هو ايه اللي بيرص الشعر. تمام. احنا دلوقتي ده الرصاص وده ترس الرصاص. طبعا زي ما قلت لحضراتكم يا جماعه، الترس اهوت ماشي. زي ما قلت لحضراتكم ده العيب اللي في المكنه. شايفين دي كده حاجه صغيره خالص اهي، دي كده بوظت المكنه ووقفتها، ما خلتش المكنه ترص. دي ايه؟ دي المفروض بتبقى ثابته هنا، دي حاجه في عظم المكنه نفسها بتبقى ثابته كده في المكان ده. تمام. وترس الرصاص بيركب عليها كده، فهي بتثبته. طبعا دي هي اتكسرت، فبالتالي بتتحرك معانا، ما بتخليش ترس الرصاص ايه، ما بتخليش المكنه ترص. تمام كده. طيب طبعا دي خلاص احنا كده خلاص دي لغيناها خالص مش عايزينها. ماشي. انا يا جماعه بصوا عملت لها اختراع جميل والله العظيم، وحاجه يعني امتن واحسن من اللي كانت فيها. ديت حاجه كده نحاس زي ما انتم شايفين، حاجه صغيره خالص اهي. طبعا دي برضه هقول لكم بتاعت ايه، انا بالصدفه يعني لقيتها. ماشي. واول ما شفت شكلها قلت هتنفع. دي حاجه نحاس. طبعا دي كانت كبيره شويه كده، وكبيره برضه شويه من هنا. انا طبعا ظبطتها بالمبرد، ما ينفعش طبعا اظبطها في الفيديو عشان ما اطولش عليكم. دي يا جماعه بصوا انا ركبتها كده مكانها اهي. طبعا انا خرمت لها برضو ايه، سخنتها على النار وخليتها ايه تخرم مكانها بالظبط، حاجه تثبت ايه. شايفين كده اهي ركبت. وطبعا الترس برضو ركب عليها اهوت وشغال وبيلف وثابته. ودي حاجه حديد يعني المكنه بلاستيك، وهي حاجه يعني نحاس، حاجه كويسه جدا هتبقى بعمر الركنه. طيب طبعا دي انا ما هحطهاش كده وهسيبها. من الناحيه التانيه طبعا هي واصله هنا اهي. ماشي. برضو لقيت لها مسمار صغير هثبتها بيه في عظم المكنه. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه، بحيث ان هي ايه ما تطلعش من الناحيه التانيه. تمام. طبعا هنجمد على المسمار. كده خلاص يا جماعه، دي ركبت كده وثبت، الترس بتاعنا ركب عليها. ماشي. بعد كده هنركب الرصاص. تمام. بعد كده هنركب العمود بتاعنا. وطبعا كل ده في الفيديو، وهنجرب مع بعض ونشوف المكنه هترص معانا ولا مش هترص. المكنه يا جماعه العمود بدأ يطلع وينزل معايا اهوت زي ما انتم شايفين. ماشي. طبعا احنا هنجرب برضو ايه اعمل يقس. انا عملت الفيديو ده يا جماعه علشان في ناس كتير بتقابلها المشكله دي، وانا متاكد يعني ان هم مش بيلاقوا لها حل. تمام. لان مشكله صعبه جدا. فطبعا حلها الوحيد زي ما قلت لحضراتكم كده، ان انت تغير هيكل المكنه ده كله علشان تجيب هيكل تاني تكون الحته دي مش مكسوره فيه وتكون ثابته. فطبعا هتضطر تاخد قلب المكنه كله وتركبه على الهيكل ايه الجديد. وطبعا يعني برضو صعبه شويه انك تلاقي هيكل نفس نوع المكنه، صعبه جدا. هتلف كتير قوي، وممكن تلاقيه بالصدفه عند حد في قطع غيار قديمه ولا حاجه، وممكن ما تلاقيهوش.
بالمناسبه يعني عشان اكد لكم الكلام ده، بصوا يا جماعه هنا كده انا عندي مكنه اهيت، دي مكانتي ماشي، مكنه قديمه قوي عندي، وطبعا برضو زي ما قلت لحضراتكم مركب لها بلي هنا كده، ومركب لها بلي هنا، ومركب لها بلي تحت الجرايه، وكانت مكنه جميله جدا وشغاله معايا. والمكب بتاعها طبعا برضو مكسور، بس المكب ده حاجات سهله خالص. عندي المشكله ان دي اتكسرت، دي اللي هي الحته اللي زي دي اللي بتربط في الايه، في العود بتاعنا علشان تمسك المكنه. طبعا دي اتكسرت. حاولت اعمل لها اختراع زي ما انتم شايفين كده، جبت ماسوره وفتحتها اتنين وعملتها كده، بس طبعا الماسوره برضو ايه بقت ضعيفه معايا المكنه وهي راكبه على العود بتتحرك ماشي. اللي زي دي اتقطمت، ودي برضو كمان قطمتها هي كمان اهي، يعني ملهاش عمر، معرفتش اعملها. طب ايه حلها؟ حلها ان انا برضو اجيب لها هيكل زي ده كده ماشي، يكون نفس المكنه، علشان اخد كل الادوات اللي في المكنه واركبها في الهيكل الجديد وتشتغل معايا. طبعا ما لقيتش، والمكنه زي ما انتم شايفين المكنه شغاله وسليمه وكل حاجه، بس مش لاقي لها هيكل. فادي القصه، ان انت صعب انك تلاقي هيكل نفس مكانتك. فانا يا جماعه جبت لكم الحل ده، والله يعني حل جميل جدا وهيعجبكم، ويعني حاجه بعمر المكنه زي ما قلت لحضراتكم. يعني احنا كده كان معانا حلين، ان المكنه خلاص كده باظت وممكن تترمى على كده تتركن ماشي، او ان احنا نلاقي لها هيكل، بس طبعا احنا ما لقيناش هيكل. فانا يعني بفضل ربنا الاول اخترعت له الحل التالت ده، تمام، ونجح. وهي حاجه بسيطه جدا يا جماعه، الحته النحاس اللي انا جبتها ديت يعني انت هتجيبها من حاجه بسيطه خالص، اللي هي ايه هقولها لحضراتكم دلوقتي. هي حاجه برضو خاصه بالمكن. كده يا جماعه احنا قفلنا المكنه بتاعتنا تمام. معلش يا جماعه انا عارف ان الفيديو ده هيبقى طويل شويه، بس يعني انا حبيت افك المكنه قدامكم واقفلها برضو قدامكم واركب الحاجه قدامكم، علشان يعني اللي مش هيعرف يعملها لوحده يبقى كده هو شاف الايه المراحل بالظبط بتاعت فك المكنه وتركيبها وتقفيلها بالتفاصيل، تمام، واعرف هو هيركب القطعه دي ازاي وهيشتغل بيها ازاي. بصوا يا جماعه والله المكنه دي مش بتاعتي اصلا، دي بتاعت واحد صاحبي. طبعا انا لفيت المكنه قدامكم اول مره، المكنه الرصاص ما كانش بيطلع وينزل، اللي هو الحله دي ما كانتش بتطلع وتنزل، كانت بتلم في ناحيه واحده. دلوقتي احنا بعد ما قفلت زي ما انتم شايفين كده المكنه ايه بدات تطلع وتنزل معايا العمود ماشي، الحله بتطلع وتنزل، فبالتالي كده ايه الشعر هيترص معايا فوق وتحت زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. المكنه بتروح وبتيجي معايا اهي فوق وتحت. وبعدين غير كده كمان إيه اللي انا عملتها حاجه نحاس، حاجه قيمه، اللي كانت هي راكبه عليها كانت حاجه بلاستيك ضعيفه، تمام، فانا عملت حاجه اقوى من اللي كانت فيها بمراحل، تمام كده. طيب انا بقى جبت الحاجه النحاس دي منين؟ بصوا يا جماعه حضراتكم شايفين دي، ده مقب سلك مقب، تمام. كان عندي واحده تانيه برضه هنا بس مش عارف هي راحت فين. طيب بصوا يا جماعه سلك المقب ده، دي حاجه بلاستيك جواها الحاجه النحاس دي اللي هي دي، المفروض دي اولها وبيبقى فيها راس كبيره هنا راكبه في البتاع البلاستيك دي. والله انا لو عرفت اكسرها دلوقتي هكسرها ماشي اهي، يعني هي تقريبا اتكسرت ماشي. بس على فكره يا جماعه هي تقريبا ما بتبقاش في كل المقبات، والمقب ده بلاستيك لان بتاع مكنه صغيره. انا كان معايا واحده تانية كانت كبيره شويه، لو لقيتها هوريها لك. اهي يا جماعه بصوا كده قرب، دي اهي الحته اللي انا ربطت فيها المسمار من هنا من عند المكنه ده، دي الحته دي. وطبعا اللي بره ده كله بلاستيك ماشي. ودي بقيه الراس النحاس اهي، طبعا انا دي كسرتها ماشي.
وطلعت منها الحته النحاس دي. وطبعا بدات اظبط اهي، بصوا بدات اظبطها بالمبرد على قد المكان اللي هتركب فيه. طبعا يا جماعه انتوا هتقولوا لي انت يعني يعني بالك طويل او عندك صبر جامد او كده، بس معلش، ما هو احسن من المكنه تترمي، تمام؟ او يعني مكنه قيمه زي دي خسرناها، لا احنا كده صلحناها ورجعناها اشتغلت تاني واجمد واحسن من الاول. بصوا يا جماعه الحته اهي، تمام؟ دي الراس اللي ركب عليها الترس، ماشي؟ ودي الناحيه اللي احنا عندنا في المكنه وركب فيها المسمار، تمام؟ بس طبعا في زيادات هنا زي ما انتم شايفين كده، ماشي؟ ودي طبعا كانت طويله شويه، الرصاص نفسه وهو رايح جاي عليها كان بيحك فيها، تمام؟ ودي برده كانت طويله شويه، كانت طالعه من هنا من المكان ده. كل الحاجات دي انا ظبطتها بالمبرد وانا قاعد، طبعا المبرد صغير خالص اهوت. قعدت ظبطتها كده، اكلتها من هنا ومن هنا من الحتت دي، زي ما انتوا شفتوا كده بالظبط. انا كنت مجهزها على التركيب على طول، تمام؟ كده يا جماعه الفيديو كده خلاص خلص، ماشي؟ والمكنه طبعا اشتغلت معانا اهي، بسم الله ما شاء الله. يا ريت يا جماعه اللي عجبه الفيديو واللي عجبه الفكره، تمام؟ ما ينساش يشترك معايا في القناه، وما تنسوش اللايك، واشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. مع السلامه.